وثائق المجمع الفاتيكاني الثاني، قراءة في الروح والتجديد. برنامج بيتناول رحلة أسبوعية نقرأ فيها وثائق المجمع الفاتيكاني الثاني، نشرح مضامينها ومنكتشف أبعادها الروحية واللاهوتية والرعوية بلغة مبسطة بتربط بين نصوص الأمس وتحديات اليوم. برنامج وثائق المجمع الفاتيكاني الثاني، قراءة في الروح والتجديد، من إعداد وتقديم ريندا لسلامة، على أثير راديو مريم. أهلا وسهلا فيكم مستمعي راديو مريم بحلقة جديدة من وثائق المجمع الفاتيكاني الثاني. لما اجتمع أباء المجمع الفاتيكاني الثاني كان روح القدس عم يهمس بمسامع الكنيسة ليعيدها لجوهرها الحي، ومن بين الروائع يلي صاغها المجمع تبرز وثيقة الدستور المجمعي في الليتورجيا المقدسة. هالوثيقة يلي لم تكن مجرد نصوص قانونية، بل كانت دعوة متجددة لنتذوق ليتورجيا حية بسيطة ونبيلة بيتحد فيها الطقس والكلمة ليتغذى إيماننا. اليوم سنفتح معا صفحات هالدستور لنكتشف كيف أراد المجمع تنظيم صلاتنا الجماعية، بدءا من دور الكلمة والكتاب المقدس ومرورا باللغة وتناغم الطقوس مع ثقافات الشعوب، وصولا إلى الاشتراك الفعلي يلي بيجعل من كل مؤمن ومؤمنة نبض حي في جسد المسيح السري تحت رعاية الأساقفة والرعاة. بهيدي الحلقة رح نكتشف كيف رح تتحول الليتورجيا من مجرد رتب طقسية لنبع وقمة لحياتنا المسيحية اليومية. أباء المجمع تحدثوا عن مرجعية إدارة وعصرنة الليتورجيا، وقالوا الحق الحصري للسلطة الكنسية، إذ تناط إدارة الليتورجيا بالكرسي الرسولي وبالأسقف محلياً وبالمؤتمرات الأسقفية إقليمياً، ويمنع منعاً باتاً على أي شخص آخر حتى وإن كان كاهناً الإضافة أو الحذف أو التغيير باجتهاد شخصي. ما هي جدلية التقليد والتطور؟ يفتح الباب للتطور الشرعي عبر أبحاث لاهوتية وتاريخية ورعوية دقيقة، لا تستحدث صيغ جديدة إلا إذا اقتضت مصلحة الكنيسة ذلك، بشرط أن تكون نمواً عضوياً من الصيغ القديمة. إعادة النظر في الكتب الطقسية. يتم تحديث الكتب الطقسية بالاستعانة بخبراء ومشاورة أساقفة من مختلف أنحاء العالم. المحور الثاني بحلقتنا لليوم هو محور الكلمة والإرشاد، أي الكتاب المقدس والوعظ. ما هي مركزية الكتاب المقدس؟ يعتبر الآباء أن الكتاب المقدس هو النبع الأساسي للصلوات والمزامير والرموز والمواعظ، لذا يجب ترسيخ الشغف به، كما يجب تكامل الطقس والكلمة وتوسيع قراءات الكتاب المقدس وتنويعها. ويعتبر الآباء أن الوعظ هو جزء لا يتجزأ من الليتورجيا، ويستمد روحه من الخلاص وسر المسيح. تفعيل التعليم الديني المرتبط بالطقوس مباشرة وتشجيع الاحتفالات الخاصة بكلمة الله، خاصة في الأحاد والأعياد والمناطق التي تفتقر لكاهن تحت إدارة شماس أو مفوض من الأسقف. ثالث نقطة من حلقتنا لليوم هي طبيعة الليتورجيا والاشتراك الجماعي. يعتبر الآباء أن عمل الليتورجيا هو عمل جماعي لا فردي، فالليتورجيا هي سر الوحدة وجسد الكنيسة المجتمع تحت سلطة الأسقف، لذا يفضل الاحتفال المشترك والجماعي كالقداديس ومنح الأسرار على الاحتفالات الفردية. أما فيما يخص مهابة الأدوار والوظائف، فيطالب كل فرد خادم أو مؤمن بالالتزام بدوره المحدد دون تعديه لعمل غيره.
وفيما يخص التنشئة والاشتراك الفعلي للمؤمنين، فيؤكد الآباء ضرورة تفعيل دور الشعب عبر الهتافات والأجوبة والترتيل والحركات الجسدية والصمت المقدس، كما يجب أن تشير إرشادات الكتب الطقسية الروبريكات بوضوح إلى دور المؤمنين. كما لن ننسى أن الآباء تحدثوا عن المساواة الاجتماعية، إذ لا تمييز بين الأشخاص في الليتورجيا، والاستثناء الوحيد هو ما تقتضيه الرتبة الكنسية أو التكريم الواجب للسلطات المدنية قانوناً. ويشدد الآباء على البساطة النبيلة، إذ يجب أن تتسم الطقوس بالبساطة والوضوح وتجنب التكرار ومراعاة الطاقة الفكرية للمؤمنين. كما تحدث الآباء المجمع الفاتيكان الثاني عن اللغة والتأقلم الثقافي، أي مراعاة مزاج الشعوب. فيما يخص اللغة الليتورجية، يحافظ على اللاتينية في الطقوس اللاتينية، مع إعطاء مساحة واسعة للغات المحلية في القراءات والصلوات والأناشيد، بعد موافقة السلطات الكنسية الإقليمية واعتماد الكرسي الرسولي. ويشدد الآباء على التنوع الثقافي دون مساس بالوحدة، إذ تحترم الكنيسة المزايا النفسية وموروثات الشعوب وتدمجها في الليتورجيا ما لم ترتبط بالخرافات، شرط الحفاظ على الوحدة الجوهرية للطقس الروماني. أما التأقلم التدريجي، ففي حال الحاجة لتغيير أعمق تدرس السلطة المحلية الأمر بفطنة وتعرضه على الكرسي الرسولي، والذي قد يمنح إذناً بتجارب ليتورجية مؤقتة ومحدودة بالاستعانة بخبراء. آباء المجمع الفاتيكان الثاني في الدستور في الليتورجيا تحدثوا عن تفعيل الحياة والعمل الرعوي الليتورجي، وتطرقوا إلى الرابطة الأبرشية والرعوية، فالأسقف هو كاهن رعيته الأكبر، وتتجلى الكنيسة في أبهى مظاهرها عند التفاف الشعب والكهنة حول مذبح الأسقف. ونظراً لتعذر وجود الأسقف دائماً، تمثل الرعاية المحلية الكنيسة المنظورة، مما يستوجب إحياء روح الجماعة خاصة في قداس الأحد. وعن الهياكل واللجان التنظيمية، فيتحدث الآباء عن الغيرة الليتورجية، وهي علامة من الروح القدس، ولتنظيمها يوصى بإنشاء لجنة ليتورجية وطنية تضم خبراء لاهوت، موسيقى، فن، لتوجيه العمل وبحث التجديدات. كما يوصون بإنشاء لجنة ليتورجية للأبرشية تنشط تحت إدارة الأسقف، ويمكن دمج عدة أبرشيات في لجنة واحدة. كما تحدثوا عن إنشاء لجان ساندة، أي لجان للموسيقى الكنسية والفن الكنسي، ويستحسن تضافر جهودها أو دمجها مع اللجنة الليتورجية. من بعد ما عملنا جولة ملخصة بوثيقة الدستور في الليتورجيا، الوثيقة يلي انبثقت عن المجمع الفاتيكان الثاني، وتطرقنا إلى الإصلاح الليتورجي بين التقليد والتطور، ننتقل للتعليم الأسبوعي للبابا ليون الرابع عشر، تعليم يوم الأربعاء يلي كمان عم يتطرق فيه لوثائق المجمع الفاتيكان الثاني. وبيقول: كتب المكرم البابا بيوس الثاني عشر في الرسالة البابوية العامة الوسيط الإلهي أن الكنيسة مؤسسة حية، فهي لذلك فيما يتعلق بالليتورجيا المقدسة أيضا تنمو وتتطور مع حفاظها على سلامة تعليمها، وتتكيف وتتوافق مع الظروف والاحتياجات التي تطرأ على مر الزمن. وباتفاق كامل مستمر مع هذا المبدأ، يعترف المجمع الفاتيكان الثاني بمقدمة الدستور بالليتورجيا المقدسة، بأنه من مهامه بصورة خاصة إحياء الليتورجيا وتطويرها.
وبيقول البابا لون الرابع عشر إنه أعضاء المجمع اجتمعوا بهدف تنمية الروح المسيحية يوما فيوما عند المؤمنين، وعلى جعل المؤسسات القابلة للتغيير أكثر انسجاما مع روح العصر، وعلى تنشيط كل ما من شأنه أنه يسهم في توحيد جميع المؤمنين بالمسيح، وتقوية كل ما يساعد على دعوة جميع البشر إلى حضن الكنيسة. بهيديك اللحظة التاريخية كانت هناك حاجة ماسة لتجديد الصيغ الطقسية يلي استخدمتها الكنيسة على مدى قرون لتمجيد الله وتقديس الشعب المسيحي. وبفضل الحركة الليتورجية نضجت القناعة يلي عبر عنها لاحقا القديس البابا يوحنا بولس الثاني بقوله: هناك رابط وثيق جدا وعضوي بين تجديد الليتورجيا وتجديد حياة الكنيسة كلها. فالكنيسة ما بتشتغل فقط، بل بتعبر أيضا عن ذاتها بالليتورجيا، ومنها بتستمد القوة للحياة. ولتشجيع المؤمنين على الاستفادة من غنى عطايا النعمة يلي تمنحها الليتورجيا المقدسة، بحدد الدستور بالليتورجيا المقدسة بصيغة فعالة جدا الاتجاه يلي يجب أنه نتبعه، وهو الحفاظ على التقليد الصالح والانفتاح على تطور شرعي. والبابا بنديكتوس السادس عشر أدرك بهيدا الإعلان نوايا ببرنامج الإصلاح يلي وضعه أباء المجمع، وبتوازن مع التقليد الليتورجي الكبير للماضي والمستقبل. ولاحظ أنه في كتير من المرات يقابل بين التقليد والتقدم بطريقة غير ملائمة، بينما في الواقع المفهومان متكاملان، فالتقليد نفسه يتضمن بطريقة ما التقدم، وكأن نهر التقليد يحمل في داخله أيضا منبعه ويتجه نحو مصبه. هالكلمات قالها البابا بنديكتوس للمشاركين بالمؤتمر بمناسبة الذكرى 50 لتأسيس المعهد الحبر الليتورجي للقديس أنسلمو سنة 2011. وبتابع البابا لون الرابع عشر تعليمه وبأكد أنه المجمع على شرعية هيدا التقدم المتجذر بالتقليد الأصيل، ميز داخل الليتورجيا بين قسم لا يقبل التغيير، أي القسم يلي هو من وضع إلهي، وبين أقسام بتقبل التغيير ويمكن بل يجب إجراء التغيير فيها مع تقلب الزمان، وذلك إذا داخلها ما لا يتفق اتفاقا كاملا والطبيعة الخاصة للليتورجيا نفسها، أو إذا أصبحت تلك الأقسام غير ملائمة. وبأكد البابا لون الرابع عشر أنه كتير من التغييرات حصلت عبر القرون بهدف تمكين المؤمنين من المشاركة المثمرة بسر المسيح الفصحي يلي هو أساس الإيمان المسيحي بواسطة الأعمال الطقسية. وهيك بتجسد طقس الكنيسة بالأشكال الثقافية لكل عصر، وهيدا الشيء بيكون قادر أنه يأثر فيها وتحويلها بشكل كامل ودائم. واعتبر البابا لون الرابع عشر أنه الليتورجيا على مدى قرون كانت محرك لإعلان بشارة الإنجيل، واليوم علينا أنه نجدد هالطاقة المستمرة مع التقليد الكاثوليكي الأصيل والحي، أي وفقة ديناميكية بتهدف لإدخال المؤمنين بملء الحقيقة. من هون منفهم بتابع البابا لون الرابع عشر ليش أوصى آباء المجمع بأنه تم مراجعة الطقوس عندما تتوافق مع فائدة الكنيسة الحقيقية والثابتة، وهيدا الشيء بعد التوثق من أن الصيغ الجديدة تستخرج من الصيغ القائمة وكأنها نمو لها عضوي، وذلك من أجل خير كل الكنيسة. قبل الإصلاح يجب أن يسبق دائما تحريات لاهوتية وتاريخية ورعوية دقيقة، وبهالطريقة دعا التعليم المجمعي إلى تجنب إرباك المؤمنين، ونهى الجميع على أنه يضيفوا أو يحذفوا أو يغيروا شيء بالمجال الليتورجي بمبادرة شخصية منهم. ودعا البابا لون الرابع عشر جميع المدعوين يحضروا الاحتفال بالأسرار الإلهية،
خاصة الكهنة يلي بيمارسوا خدمة ترأس الاحتفال الليتورجي، إنه يحافظوا دايماً على هالاحترام للنصوص والأنظمة الليتورجية يلي بتنبع من موقف داخلي من الاستعداد والاتكال على الله، وبيظهروا تواضع أمام عظمته وأمانة صادقة للوحدة والشركة الكنسية. من بعد ما قمنا بجولة على تعليم البابا لبون الرابع عشر حول الإصلاح الليتورجي بين التقليد والتطور، ننتقل هلأ لتعليم البابوات، إن كان البابا القديس يوحنا بولس الثاني، ومن بعده البابا اللاهوتي البابا بنديكتوس السادس عشر، والبابا فرانسيس، يلي اعتبروا إنه وثيقة الدستور في الليتورجيا كانت الحجر الأساس في الإصلاح الليتورجي المعاصر، ولم يكن الهدف من هالإصلاح تغيير العقيدة، بل جعل الليتورجيا نبع وقمة للحياة المسيحية. البابا يوحنا بولس الثاني تحدث خلال حبريته عن التثاقف الليتورجي والرسالة العالمية، وتركزت حبريته على تطبيق مخرجات المجمع الفاتيكان الثاني ببعد الرسالة والرعوة، مع التركيز على الكنائس الفتية بأفريقيا وآسيا وأمريكا اللاتينية. وبأحد رسائله تحدث عن مفهوم التثاقف أو الانكولتوراسيون بمناسبة مرور 25 عام على الوثيقة المجمعية. أكد أن الليتورجيا يجب أن تتجذر في ثقافات الشعوب دون أن تفقد وحدتها الجوهرية، وقاد بنفسه قداديس حبرية دمجت ترانيم ورقصات طقسية محلية رصينة مثل الطقس الزائري بأفريقيا خلال زيارته الرسولية لهيدي البلاد. كما تحدث البابا يوحنا بولس الثاني عن الاشتراك الفعلي والتقوى الشعبية، وركز على مفهوم الاشتراك الفعلي والواعي، وبرسالته الرعوية ديس دوميني يلي صدرت سنة 1998 شدد على قدسية يوم الأحد وجماعية الاحتفال الرعوي ضد نزعات العلمانية والفردية. وبرسالته العامة الأخيرة حول الإفخارستية يلي صدرت سنة 2003 أعاد تأصيل فكرة أنه الكنيسة تحيا من الإفخارستية، وحذر من التجاوزات الليتورجية يلي بتخرج عن سلطة الكنيسة الرسمية تماشيا مع المادة 22 من وثيقة المجمع. أما البابا بنديكتوس السادس عشر يلي امتدت حبريته بين 2005 و2013 تحدث عن الاستمرارية والإصلاح الليتورجي، ويعد اللاهوت جوزيف راتزينجر من أعمق يلي كتبوا باللاهوت الليتورجي، وكتابه الأساسي The Spirit of the Liturgy أو روح الليتورجيا ركز فيه ومن خلاله وخلال حبريته بتقديم قراءة تصحيحية سميت بإصلاح الإصلاح، واستعمل تيرم أو عبارة هرمونيتيك الاستمرارية ضد الانقطاع. ورفض البابا بنديكتوس الفكرة القائلة بأن المجمع الفاتيكان الثاني شكل قطيعة مع الماضي، وطبق ذلك ليتورجيا عبر الإرشاد الرسولي ساكرامنتوم كاريتاتس سنة 2007، مؤكدا أن الجمال والبساطة النبيلة لا تعني الابتذال أو التبسيط المخل. ومن خلال تعليمه أعاد الاعتبار للغة اللاتينية والإرث الموسيقي انطلاقا من المادة 36 والمادة 112 من وثيقة المجمع، وشجع على استخدام اللغة اللاتينية بالصلوات المشتركة العالمية للحفاظ على سر الوحدة، وأعاد للموسيقى الغريغورية مكانتها الصدارة كنموذج للموسيقى الكنسية. وبالرسالة العامة سوموروم بونتيفيكوم يلي صدرت عام 2007 سمح بالاحتفال بالقداس بحسب كتاب القداس الروماني للقديس يوحنا الثالث والعشرين الصادر عام 1962 كشكل استثنائي للطقس الروماني، واعتبر أنه مكان مقدس للأجيال السابقة
لا يمكن أن يحظر فجأة، وذلك لخلق توازن وروابط روحية بين القديم والجديد. أما البابا فرانسيس فاعتبر أن الليتورجيا هي أداة سينودوسية للشعب المصلي، وأعاد توجيه البوصلة الليتورجية نحو الأبعاد الرعوية والتعليمية المباشرة، معيداً التأكيد على أن الإصلاح الليتورجي لا رجع فيه. وبرسالته الرسولية اللي صدرت عام 2022 ديزيديريو ديزيديرافي، أكد بهيدي الوثيقة على أهمية التنشئة الليتورجية لكل شعب الله الإكليروس والعلمانيين، وحذر من خطرين: الروحانية الذاتية النيوبيلاجيانية يلي بتنغلق بالشكليات والطقوس الماضوية والغنوصية، ويلي بتحول الليتورجيا لمجرد عقلانية باردة. أما برسالته العامة سنة 2021 تراديسيونيس كوستودس، وبخطوة تنظيمية حاسمة أعاد البابا فرانسيس ضبط الصلاحيات الليتورجية لتكون بإيد الأسقف المحلي كحارس التقليد، وضيق استخدام القداس التقليدي ليضمن أنه يكون كتاب القداس الصادر عن البابا بولس السادس والبابا يوحنا بولس الثاني هو التعبير الفريد للطقس الروماني منعا للانقسامات داخل الرعاية. وركز على أن تكون الليتورجيا احتفال حي لشعب الله تتسم بالطبيعة الجماعية والجمال النابع من الروح القدس، وليس من الأداء المسرحي أو النزعة الفردية، وركز على البساطة والشفافية الرعوية. من خلال مقارنة تعليم البابوات الثلاثة يمكن الخروج بالاستنتاجات التالية: وحدة المرجعية وتنوع الرؤى، إذ يتفق البابوات الثلاثة على المبادئ القانونية لدستور في الليتورجيا: الإدارة حصرية للسلطة الكنسية الرسمية بيد الكرسي الرسولي والأسقف، والاشتراك الفعلي للمؤمنين هو أمر جوهري. وبأكد البابوات على التكامل اللاهوتي، فبينما ركز البابا يوحنا بولس الثاني على البعد الرسالي والتثاقف، ركز البابا بنديكتوس على عمق الجذور والجمال اللاهوتي والاستمرارية التاريخية، بينما ركز البابا فرانسيس على التنشئة الليتورجية العملية ومحاربة الانقسامات الرعوية. وأثبتت حبريات البابوات أن ديناميكية التقليد والتطور هي عملية مستمرة، فالتقليد في الكنيسة الكاثوليكية ليس متحف للماضي، بل هو نهر حي ينمو عضويا ليتغذى من إيمان المؤمنين في كل عصر. لهون بنوصل لختام حلقتنا لليوم من وثائق المجمع الفاتيكان الثاني، على أمل أنه تكون كل هيدي التعاليم، كل هالوثائق يلي صدرت عن آباء المجمع الفاتيكان الثاني ومن بعدها عن تعليم البابوات، تكون درس لنا للتعمق أكثر بإيماننا المسيحي من خلال الليتورجيا يلي هي نبع وقمة حياتنا الروحية. وأنا معكم.